نقطة معينة، خصوصا احنا يعني شعار المليون، ان اللي دخل شهر المليون قالوا شاف نفسه وتكبر. الحمد لله، وشو تكبر عليه؟ انا لو اني دكتور مثل سعد الصيفه بتكبر وشوف حالي، هذا كل واحد تكبر عليه. كل اصدقائي غلط مني بخير، واني الى الحين اعترف اصدقائي. كان الخطا يحتاج كثرة معاذير، فانا معاذيري بكثرة الخطايا. مبطل انا طبعي غير مساير، كثر الغياب اعطى حضوري مزايا. لي بالقلوب رياض حشمه وتقدير، ولي بالعيون رياض صدقه ومرايا. ما غرني كثرة حشوده الجماهير، لا غيرت ممشاي كثرة التحايا. ما غرني كثرة حشود الجماهير، لا غيرت ممشاي كثرة التحايا. ما تغري الشهرة يكون الطراطير، اللي من لباس رجولها عرايا. بشاعر مليون تفسير، كل حسب فهمه يصوغ الحكاية. احتمي ذم اسمك على ذمه الغير، واحتمي مدحك من مديحه البرايا، واحتمي دورت من اخطائك تبرير، واحتمي من اخطائك يسوي سوايا. تخيل ان الناس تعطيك تقرير عما يدور بخاطرك من نوايا. تخيل الله يكتب لي بها الخير، من غير ربك عالم بالخفايا. ان غبت وان ما غبت ما من مخاسير، اموت والله من.